وصفتنا لليوم حلا بارد وسريع ب4 مكونات فقط. بالبداية بنحتاج 150 ملي من الكريمة السائلة وعلبة قشطة، فيكن تختاروا أي نكهة بتفضلوها. وبالخفاقة اليدوية 5 دقايق. وهيك بنكون حصلنا على القوام المطلوب. وعندي لوحة من الشوكولا، مع كريمة سائلة، ومندوبهم مع بعض. نضيف أول شي طبقة من البسكويت السادة، منغطيها بطبقة من الكريمة، ومنكرر نفس الطبقات مرتين أو 3 حسب الرغبة. وهي الشوكولا صارت عندي بعد ما ذوبناها. ننزل فيها آخر طبقة، وأنا حبيت زينها بحبات من الشوكولا البيضة والسودا. وهلأ على البراد ساعتين أو 3. شوفوا كيف النتيجة النهائية. وهيك بنكون عملنا أطيب كيكة باردة تقدموها لضيوفكم. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسونا باللايك والاشتراك.